أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا الله يا أحد يا أعلى يا أكرم يا إله يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا بارئ يا بر يا بصير يا تواب يا جبار يا حافظ يا حسيب يا حفيظ يا حفي يا حق يا مبين يا حكيم يا حليم يا حميد يا حي يا قيوم يا خبير يا خالق يا خلاق يا رؤوف يا رحمن يا رحيم يا رزاق يا رقيب يا سلام يا سميع يا شاكر يا شكور يا شهيد يا صمد يا عالم يا عزيز يا عظيم يا عفو يا عليم يا علي يا غفار يا غفور يا غني يا فتاح يا قادر يا قاهر يا قدوس يا قدير يا قريب يا قوي يا قهار يا كبير يا كريم يا لطيف يا مؤمن يا متعالي يا متكبر يا متين يا مجيب يا مجيد يا محيد يا مصور يا مقتدر يا مقيت يا ملك يا مليك يا مولا يا مهيمن يا نصير يا واحد يا وارث يا واسع يا ودود يا وكيل يا جميل يا جواد يا رب يا رفيق يا سبوح يا سيد يا شافي يا طيب يا ولي